Donc, je pense qu'on a l'utilisation à caractériser la problématique de la cognition sociale, d'accord, le moi et l'autre, ok? Donc, ce qu'on a fini, on a fini. Maintenant, on va passer à les techniques de communication liées à manipuler, ou à convaincre, ou à influencer, bien sûr. Mais tout d'abord, Amina, salam alaikum. Ça va, tu es bien? صافي الحمد لله. صافي بيان لونطون ما سمعنا صوتك كاع، واش كاينه معنا ولا ما كايناش، واش حاضره ما حاضراش؟ حاضرة. حاضره، وليتي كتفرجي؟ لا كنسمع. واخا لا راه في الارائيه هذيك كتسمعوا كتفرجي ام طاح، ما يمكنش تسمعي ولا ما تفرجي. الا كنتي كتسمعي وما كتفرجيش يعني ما تبعش معنا الكور اللي كندير بارطاجيو معك. لا لا متبعة معاك، غير هو هاد القراية اللي سميتو عن بعد أنا ما عجبات الصراحة، ما نكذبش عليك. d'accord, ولا لا هذا donc on n'est pas satisfait, on n'est pas satisfait à 100%, mais بحال كتقول لهم هكا ولا غير دوت لا ما وي كنت ولا rien du tout bien sûr. au moins voilà كيكون عندكم ان بو دو طون حتى نتوما على الاقل تخرجوا من داك لا روتين ديال الدار وتكسيو داك لا مونوتوني، الحاجه كتعاود بليزيور فوا بليزيور جور بوندون بليزيور سيمين. دونك راه ça fait mal سي ديفيسيل. مي كتلقى بحال هكا. انا سانسيرمون بالنسبه لي انا هذا المومو هادي سي كوم جو في لي فيغ دو سبور ولا كو جو في لي او كافي ولا كو جو في لي فيغ ان بو ديال ديفيرتيسمون، فهمتيني؟ جو بارل واخا كان اللي كيجي كيسمعني وكيجيني تيقول الله يستر الحمق كيهضر بوحدو داكور، مي ديغيغ ليكرون يا دي جون كي ايكوت بيان سور. اوكي الشباب، دونك نتوكلوا على الله. الوغ عاوتاني دوزيام فوا ديزولي بور لو روتار، مي سي ان روتار اللي هو تكنيك، يعني سي ان روتار اللي هو تكنيك خارج على الاراده ديال الانسان العادي بحالي انايا بطبيعه الحال. La cognition sociale, les dernières plutôt les dernières fois, la cognition sociale, ça veut dire quoi? Moi et l'autre, moi en tant que personne dans la société là où il y a des autres. Moi dans la société là où il y a des autres. Ici qui moi, ici qui les autres. Moi en tant qu'individu. L'autre, c'est en tant que le groupe à qui je suis parti. Le groupe à qui je fais partie. Ça veut dire quoi? Donc أنا مع المجتمع نتاعي، والمجتمع الصغير والمتوسط والكبير والكبير جدا واللي هو أكبر من الكبير. يعني toi tu fais partie de la société اللي هي ta maison, ta famille, tes parents, tes frères, tes sœurs. C'est une société. Toi tu fais partie d'une filière, d'une classe اللي هي agence de voyage première année. هذيك لا filière il fait partie ديال واحد الانستيتو. هذاك الانستيتو il fait partie ديال واحد الاورغانيزم مكتوب له التكوين المهني. هذاك الاورغانيزم il fait partie لواحد ليطا لواحد الدوله. ديك الدوله عندها ثقافه وعندها تقاليد وعندها ديانه كيف بارتي ديال العالم اللي هو عربي اسلامي عربي. داك العالم العربي اغلب الدول العربيه داكور عندهم الديانه اسلاميه داكور. كيف بارتي عند الانسانيه. صافي دير كوا يعني كلنا عباد الله سبحانه وتعالى. بمعنى انك انت كتكون ان داكور ولا كتكون اون بيرسون un individu là, une personne, mais tu fais partie d'un système ou des systèmes qui vont influencer sur toi avec des variables. وهاد لي فاريابل حنا قلناها. اول حاجه لا فامي، ثاني حاجه لي جروب سوسيو داكور، ثالث حاجه اللي هما لي كلاس سوسيال باش كتنتمي نتايا لا كولتور. في لا كولتور كاين عندنا لا ريليجيون، كاين عندنا ليدوكاسيون، لي تراديسيون، ليتني، العادات والتقاليد والعرقيه et ainsi de suite. Donc ce sont tous des choses اللي كيخليوني انا وانت وانت انك ما ديرش الحوايج اللي بغيتي. Ça veut dire quoi les britanniques? J'ai dit la dernière fois que parfois chacun donne une folie. Une folie, la partie, d'accord? Dit libido. Après on va voir de la partie, elle dit d'accord? L'air comme je suis ما شوف الفلسفة قبل الأنا الأعلى والهو.
Le haut, ce qu'on appelle en français, c'est le libido. Donc le haut, ça veut dire qu'on est attiré, on a dire parfois des choses même inacceptables dans la société, parfois on a تخلق العادة تخلق المجتمع parfois تكون ضد الديانة تاعك parfois d'accord عن وعي ولا عن غير وعي عن وعي ولا غير وعي فهمنا ماشي انت كتقصد انك دير parfois كدير وانت ما عارفش et parfois انت كدير وانت عارف parfois انت كدير وانت عارف parfois انت كدير وانت ما عارفش دونك شكون حاجه دونك كتسمى هذيك الليبيدو اللي هو اللي كيمثل هذاك الهو نتاعنا بيان سور الوغ كون جيني parfois داك لو ليبيدو نتاعك اوكي اللي يسيب لي فونتازم نتاعك اللي يسيب باش انه يدفعك انك tu vas faire des choses mais واحد اللحظه كتحبس pourquoi خوف من الله سبحانه وتعالى نبداو به هو الاول يعني ديانه لا ريليجيون لا تراديسيون تاعك التراديسيون ديال لا سوسيتي نتاعك ماشي هكاك لا كولتور ديال لا سوسيتي نتاعك ماشي هكاك ليدوكاسيون اللي تربيتي عليها انت في الدار ماشي هكاك العرقيه نتاعك ما كيديروش بحال هكاك يا سي دو سويت دونك انت راك باغي دير ولكن اللي ما كتخليكش الوغ هي انت والمجتمع بيان سور C'est ce qu'on veut dire la dernière fois. Je qu'on avait نقصد به بطبيعة الحال la science dernier un petit résumé. On va passer à autre chose, d'accord? Il y a quoi? Il y a appliquer les techniques de communication. Technique de communication, elle fait influencer et convaincre. Influencer et convaincre. Donc influencer un attralik et convaincre un knak. Et persuader et manipuler. Écoute-moi, qu'est-ce influencer, qu'est-ce convaincre, qu'est-ce argumenter, qu'est-ce persuader et manipuler. كامل الكلمات خمسة بهم. Je répète, influencer, convaincre, persuader, argumenter et manipuler. هادو كاملين كلمات بمو كيعنيو تقريبا نفس الحاجة. شنو هي؟ وأنه on va changer des idées. On va changer des idées. فين هاد les idées هادو كاينين؟ عندك نتايا. عن طريق اش؟ عن طريق الكوميونيكاسيون اما فيربال او لا نو فيربال. ما انا كنبدل لك الاراء نتاعك كنبدل لك المعتقد نتاعك بعض المعتقدات مجموعه ديال الحوايج ماشي المعتقد هو ديالي انا المعتقد نتاعك بان واحد جو سي با كوا كيكو شوز انت كنتي كتعترف به بحال هكا كنتي كتعرفو بحال هكا ولا عرفتيه بطريقه واحده اخرى عن طريق اش؟ اما عن طريق انك موا جي بارلي او جي اكري une communication verbale او لا communication non verbale شفتيني جو في aujourd'hui demain après-demain وليتي نتايا tu me suis وليتي انت متبعني داكور وبحال تبعتيني نتايا قلت انايا بدلت لك مجموعه ديال الحوايج نتاعك واش انا مقرر انا واعي بداكشي اللي بغيت نبدل لك نتايا وي بارفوا انا ما واعيش بداكشي اللي كنأثر عليك نتايا ما واعيش ولكن انت كدير كتبعني داكوغ الوغ بحال كنكون واعي دونك هذه كتدخل فواحد لابارتي ولا فواحد لا ميثود اللي كتسمى له لافاج دو سيرفو راس الدماغ. انا كندير واحد الحاجه اليوم كنعاود كنديرها غدا وكنعاود كنديرها غدا وكنعاود كنديرها الهدف شنو هو؟ الهدف بانني انايا كنحاول ناثر عليك باش انت تتبعني اوكي انا خلينا مقرر انك انت تتبعني داكور وكنحاول ناثر عليك باش التاثير نتاعك شنو هو واحد الحاجه افورس كتشوفها انت اليوم غدا حتى كتوصل لواحد المرحله شنو كتولي عندك داك الحاجه كتولي عندك الحاجه اللي هي شي حاجه اللي هي عاديه كتولي شي حاجه اللي هي نورمال تو تافي نورمال اوتوماتيك واحد انت كتولي كديرها. انا هنا قصدت باش نبدل لك الاراء نتاعك ووجهه النظر نتاعك ونبدل لك مجموعه ديال المعايير اللي انت كنتي كتعتمدها في الحياه نتاعك. انا قاصد داكور كي بارفو انا كندير واحد الحاجه
ما قاصدش باش نبدل لك الاراء نتاعك، ما قاصدش باش ما قاصدش انا كاع نسوق لك كاع ليكزيستونس نتاعك، بالنسبه لي سي اكزيست ميم با. مي انت كتشوفني كتحاول تقلدني وكتولي انت انني انايا قنعتك وجي انفلونسي عليك او جدي مانيبيلي وانا ما عرفتش. انا في الانكونسيونس نتاعي في اللاوعي نتاعي ما عرفتش بانني انايا درت داك الشيء. بيان سور كيفاش دابا استاذ جو سي با كوا. الوغ كي عندنا مادموزيل مسيو ماشي كي عندنا دي كور في دي سيونس. انا جي ايسي كو جو في فو فير شونجي، جو في فير شونجي، كنحاول انني نبدل فيكم دي شوز. Non, c'est pas comme ça. Non, tu vas pas faire comme ci. Non, tu vas faire ci. Non, tu vas faire ça. D'accord? J'ai essayé que je vais faire mon impossible pour que je vais vous changer. D'accord? J'essaie. J'ai essayé de faire. Ou je veux. Et je pratique. J'ai essayé de vous argumenter. L'argumentation, الإقناع. كنعطيك des arguments دلائلية موجودة. OK? باش نأثر عليك, influencer, afin que je vais te convaincre pour que tu vas se changer. Mais pour moi, j'ai essayé de changer de mieux en mieux. نحسن إلى أحسن. D'accord? Et parfois, moi je fais pas effort. J'essaye même pas de parler. Je fais rien du tout. D'accord? Je fais rien du tout. Je fais pas d'effort. Mais quelqu'un, un de vous, غيتبدل. pourquoi غيتبدل parce que comme ça شاف كندير واحد الحاجه اليوم وغدا وبعد غدا كندير واحد الحاجه، داك الحاجه عجباتو بوتيتر سالا بلو، الحاجه اللي عجباتك ولا المهم اي شخص واحد فيكم عجباتو داك الحاجه، شنو غيولي يدير هو غيبغي سو شونجي، غيتبدل هو. سي تو سامبلومون اش هذيك الحاجه عجباتو وتبدل. داك الحاجه عجباتو في انا ولا انت كدير بشي حاجه عند شي واحد اخر، واش داك الشخص هو قاصد يدير بحال هكا؟ الوغ هذا هو السؤال، وي ولا نو بيان سور. الوغ انا اللي كنقصد بها مانيبيولي، ارغيمونتي، بيرسوادي، كونفaincre، انفلونسي اي bien sûr ce sont des éléments qui entrent des techniques qu'on va voir bien sûr. Alors distinguer manipulation, argumentation. Distinguer la manipulation, l'argumentation. Alors la manipulation هو التحكم في الانسان، التحكم في الشخص. l'argumentation الاقناع. والفرق اللي كيبان شنو هو انني راه كانت لا مانيبيولاسيون كنقنعك وكنتحكم فيك، والارغيمونطاسيون كنقنعك وكنتحكم فيك بجوج بيهم. l'argumenté هي مانيبيولي هي argumenté. et une fois je vais faire la manipulation d'accord راه فيها الاقناع. التحكم راه فيه الاقناع، وإن فوا كنقنعك راه فيه النسبه تاع التحكم. تقول لي اصاحبي كيفاش سي كوا سا سي دو نابورت كوا. نو مانيبيولي ايماجين دابا عندك نهار الامتحان كنجي الوغ تقاد انت سير انت اجي انت سني انت دير انت التليفون انت وقف انت ما تهضرش انت اللي قدامك فعلا انت فعلا. الوغ اي جيساي دو فو مانيبيولي، كنتحكم فيك عن طريق اش؟ مي قبل غنقول سيل بلي شوف راه الناس اللي كتعتمد على راس هذاك الشيء اللي حاولتي انت تقرا، هذاك الشيء اللي حفظتي نتايا غتحاول تحفظو. الاسئله راه ما نجيبو شي اسئله اللي ما عمرك ما شفتيها، اسئله اللي تكون بسيطه الوغ اللي هي غير خاصك شويه ديال الفوق باش تفهمها. ما تدورش قدام بحال الا لقيت نفس الجواب راه غنحط نضرب على الورقه وراه حط صفر. شنو هنايا؟ حاولت انني نقنعك لانك انت ما تنقلش وتسكت. حاولت نقنعك باش ما تنقلش تسكت. هكا هذه سي ارغيمونطاسيون. اوكي ار علينا في النهار ديال الامتحان. دابا قبل ما ندوز الامتحان تاعك كنقول في النهار ديال الامتحان الا اقتنعتي وكي دخلتي حطيتي التليفون تاعك وكي دخلتي وسكتي وكي دخلتي وتبتي ما شاء الله عليك، سي تري بيان سكو تا في. داكور سينو راك في الاول اقتنعتي وطبقتي موجتي ارغيمونتي وانت اقتنعتي الله طبقتي. كي دخلتي كنتي من
كيملي انت شايفو منا وداير لي الكيت منا وداير لي بحال هكا ومسوق ليا كاع عرفت انت الدراري شوف لي انا الوغ جيت له باك الوغ جيسي باش داك الحاله اللي بغيت انا شنو هي اللي بغيت انا وسط القسم نكون سكت ترونكيل الناس ما ينقلوش الناس يخدموا ترونكيل بلا مشاكل داكشي اللي بغيت ورا المره الاولى جي يسي دو فو كونفينكر دو فوز ارغيمونتي ارغيمونطاسيون هي الاقناع كنعطيك الحجج باش انت توصل لذاك النتيجه اللي بغيت انايا ولا هي مرجوه داكور داك الاقناع انت ما قدرتيش انك تقتنع ولا ما امنتيش بداك الحجج شنو خاصني ندير انايا باش نوصل لذاك النتيجه المرجوه شنو خاصني ندير ونتحكم عن طريق اش دوني دي زوردر ما طبقتيش الاخر غتحاكم غتحبس عندك واحد العقوبه اما اوردر تطبيق نتاع الاوردر على ليكزيكسيون ديال الاوردر باش دير مانيبيولي انا فرضت عليك دير انت ما درتيش عن طريق الاقناع قنعتك انا باش دير نو انا فرضت عليك وهو بحال غتجي تقول لي وعلاش استاذ حيت شنو راه فرضت عليك تقول لي فهمتك راه فرضت عليك في الاول عاد قنعتك مع انا في الوقت قنعتك ما فرضتش عليك ومي soit manipulation l'argumentation on a les deux situations qu'est-ce qu'on a on a une partie une partie de la manipulation ديال التحكم bien sûr d'accord donc هذه هي la science تاع aujourd'hui هذا هو le sujet اللي qu'on va aborder une petite partie juste maintenant اللي qu'on va voir aujourd'hui c'est la manipulation et c'est l'argumentation bien sûr et l'argumentation كتكون مع اشخاص كيتفهموا اشخاص واعيين دي زادوت في عقلهم ماشي في العمر نتاعهم ناس كبار في عقلهم ماشي كيدوروا في الاعمار كتستعمل الارغيمونطاسيون نعطيك في الاخر كتقتنع كتبعني ولا كتقنعني كنتبعك المعلومه مانيبيولاسيون هو انت بحال كيكون واحد كيفرض عليك السلطه باش انه هو يقنعك واخا انت ما مقتنعش ولكن كتقتنع باسكو انت مفروض عليك انك انت انك تقتنع mais manipuler n'est pas argumenter manipuler c'est pas argumenter ماشي بحال كيف الاخر هذا j'essaie avec la logique avec les idées avec des arguments حجج افكار des principes مبادئ des valeurs قيم هنا manipuler par force par pouvoir قوه وبسلطه bien sûr alors la problématique, la communication comporte des phénomènes d'influence qui relèvent du besoin naturel de partage du sens avec l'autrui. On assiste parfois à une dérive de l'influence qui aboutit à la manipulation. Alors, la communication comporte des phénomènes. Des phénomènes. Des phénomènes. Phénomènes et مجموعه ديال المظاهر وهذه غنرجعوا للاخت شيماء داكور اخت شيماء كون اي دي ولا كي كان دوفو جو مو سوفيان بلو اكزاكتومون مي افيك شيماء باش نقشنا الموضوع بزاف لا ديفينيسيون اللي عطيتكم انا اختلفت على ديفينيسيون اللي عطاكم مسيو اكس او لا ديفينيسيون اللي عطيتكم مدام اي ولا اللي شفتوا نتوما قبل ولا اللي غتشوفوا ابخي نو سي با سا لو بروبليم ما كاينش مشكل في الديفينيسيون المشكل كاين في لا كومونيكاسيون عندنا quoi comporte des situations de nombreuses situations et عندنا des phénomènes وكل phénomène عندها définition تاعها واش من phénomène عطيك انا définition تاعها bien sûr alors la communication comporte des phénomènes d'influence des phénomènes ديال influence كنأثر عليك راه الا قنعتك راه اثرت عليك غير انت غتقول لي اوكي استاذ داكور راه اثرت عليك بحال نقول لك دير فعل ستاندر تقول لي اوكي سويس اثرت عليك داكور مي سو سون دي فينومين دانفلونس كي ريليف دو بوزوان ناتوريل دو بارطاج داكور علاش حنا اون بارطاج باسكو عندنا لو بارطاج كون فا بارطاجي دي زانفورماسيون افيك دي زوتر سي ان بوزوان داكور علاش بوزوان علاش انا عندي واحد لانفورماسيون بغيت نبارطاجيها معكم سي بوزوان سي سا
c'est خلق نتاع الله سبحانه وتعالى ما عندنا ما نديرو بيان سور سي كيلكو شوز اللي دارو الله سبحانه وتعالى بطبيعة الحال. اوكي alors bon partage naturel avec l'autrui. Avec l'autrui, c'est l'autre. L'autrui, c'est l'autre. On assiste parfois à une dérive d'influence, de l'influence qui aboutit quoi? Qui aboutit quelque chose. Qui aboutit quelque chose. La chose, il y a la manipulation. Je n'y abouti. Je n'y abouti. Abouti, c'est tout simplement كنبنيو bien sûr. أشنو كنبنيو واحد العلاقة de manipulation. أستاذ الصوت ما كاينش. يمكن تقطعت له لا كونيكسيون عاوتاني. المايك ديالو Donc on a, c'est influencer, c'est aboutir. Ok? Donc, alors, manipulateur. Manipulateur, c'est quoi que ça veut dire quoi manipulateur? Manipulateur, j'aime la manipulation. Les manipuler, le verbe. Donc, la manipulateur, c'est argumenter. Je vais influencer, je vais te convaincre et je vais te manipuler. أنا manipulateur. Manipulateur, c'est qui هما les personnes اللي كيحاولوا كيتسموا عندنا المؤثرين. داكوغ. الوغ هاد المؤثرين حنا كنشوفوهم فينا بلاصه في مجموعه ديال دي شوز. كنبغيو نشهروا الشامبوان كنجيبوا ان ارتيست ولا ان جوار. كنبغيو نشهروا كيلكو شوز كنجيبوا كيلكو شوز كيلكان اللي معروف. هاد كيلكان اللي معروف بوركوا اون فا فير كيلكان اللي معروف بوركوا c'est tout simplement parce que quelqu'un هذا est manipulateur ou la manipulatrice اللي كيحاول هو يقنع الاشخاص. واش الاقناع ديال الاشخاص هو عن طريق الهضره؟ نو، عن طريق ان كومبورتمون. الاشخاص كيديروا لي كومبورتمون اللي كيدير هو وكيتبعوه بيان سور. Alors, l'influence de nombreuses situations de communication peut pour effet d'influencer une personne ou un public. De nombreuses situations de la communication a pour effet d'influencer une personne ou un public. D'accord? Alors, mademoiselle, monsieur, الشراء من نهار دخلتي نتايا للمدرسة ونتايا sous l'influence تحت التأثير ديال l'influence. Sous l'influence de l'influence. نهار دخلتي للمدرسة وانت تحت التأثير ديال التأثيرات. Et sous l'influence de l'argumentation تحت التأثير ديال الإقناع وديال لا مانيبيولاسيون. باش أنك توصل اليوم لعندي أنا نبغيك تسمعني أنا كنهضر معاك مديت دزتي ماشي ندير دخلت مديت دزتي وانت كتأثر وكتقتنع وكتديك العصا باش أنك يتحكم فيك باش أنك دير دي شوز. سي سا لا في هيومان. سي سا لا في هيومان. مي افون دي سيكل قرون ربما مئات ربما عشرة الله اعلم عمر ديال الانسان في وجهه البسيطه مي دوبوي كان انفلونسي ارغيمونتي مانيبيولاسيون سي كوم سا ميم كاين عندنا انظمه سياسيه ولا انظمه حكوميه انفلونسي او ديبي ارغيمونتاسيون اقناع من بعد لا مانيبيولاسيون داكور مي c'est comme ça la communication, bien sûr. Mais de nombreuses situations de communication, et qu'ils ont fait pourquoi? D'influencer. Ils vont être à la acheter une personne, un public. Les stratégies d'influence parfois inconscientes.
inconscience. L'influence, c'est quoi inconscience? Qui sont variés. Sentiments d'appartenance, raisonnement, logique, et se repose sur l'argumentation, la démonstration, des actions avec l'affectif ou les émotions. انت كتاثر بواحد الحاجه عن طريق مجموعه تاع المتغيرات دي فاريتي دونك شنو هاد مي هاد لي فاريتي اما عن طريق انك تشوي كونسيون كتاثر وانت واعي ولا غير واعي انكونسيون داكور بحالاش ابيل ان سونتيمون دابارتونونس بحال كتكون انك انت لابارتونونس هو انك كتكون tu fais partie d'un groupe tu fais partie d'un groupe كتكون خاضع لواحد لو جروب داكور appartenir à un groupe مثلا vous appartenez à groupe agence de voyage ديال لي ستاجير ديال لي ساجتي وهادشي فاش كيبان لكم اول حاجه في اليونيفورم اللي لابسين يعني vous faites appartenir vous appartenez لعند لو جروب ديال لي ساجتي les sachetés vous appartenez à le groupe de agence de voyage en طريق la chemise qui est noire et la cravate qui est d'accord alors tu مأثر tu fais partie واش بغيتي non parce que tu fais partie كتأثر بداك الشيء اللي نتايا ملتزم alors raisonnement ولا لوجيك انك كتأثر بواحد لا لوجيك ولا بواحد الريزونمون شي حاجه اللي هي معقوله واقعيه qui se repose sur واحد l'argumentation le raisonnement ولا la logique اللي qui se repose كتعتمد على واحد الاقناع او على واحد ديمونستراسيون شفتي شي واحد دار واحد التجربه وشفتي واقتنعتي بان داك الشيء راه بصح داكور ديمونستراسيون اكسيون سور ليفيكتيف او لا عن طريق لي زيموسيون شفتي واحد الحاجه وتاثرتي عن طريق لي سونتيمون مي كاين كتاثر على مجموعه ديال لي زيليمون اللي شفنا عندنا هنايا بطبيعه الحال عندنا l'argumentation qui suppose un accord préalable avec l'auditoire prend appui sur les différents types de l'argumentation. D'accord? Alors, l'argumentation qui suppose un accord préalable. هنا أنا كنهضر كندير كنفعل كنترك ماشي بالضروري أنني نهضر باش نقنعك ماشي بالضروري أن يكون بيناتنا ان اكور تفهم باش أنك أنت نأثر عليك نو كتكون كتشوف غير واحد المشهد في التلفازه تاع جو سي با واش كاينه معنا هنايا حليمه داكا كتشوف مثلا واحد لو بوتي شاتون صغير ولا ان بوتي انيمال ولا راه فيل كبير تبارك الله الاب ولا الام داكا تخاف منه ولكن جون سوي سيغ اي سيغتان الا شتي صغير الفيلي داك لو بوتي اليفون غيعجبك تقول مسكين زوين تبارك الله هو هو تيخلع ربما كاين اللي كيشمئز منه جو سي با كوا هادي تريبون داك لو كوشون داك الخنزير داكا اللي هو ديغوتون ولا جو سي با كوا الكبير داكشي سا فا فير بور سا ديغوت ولا جو سي با والله اعلم مي داك لو بوتي سا في بون سي جولي داكا الوغ انت تاثرتي بواحد الحاله اللي هو لي سونتيمون ما تاثرتي بواحد الحاله واش قصدتي انت بحال هكاك نو ما قصدتيش بحال هكاك بيان سور d'accord l'autre jour j'étais en train de bon un jour j'ai vu واحد l'émission d'accord يدير واحد الدوكيومونتير كيهضر على دي زانيمون dans l'Afrique dans la savane ودي زانيمون واحد المده طويله وما ماكلاوش يوم يجروا باش يصيدوا ما كيقدروش يصيدوا داكا وعندهم الدراري مساكن عندهم الصغار نتاعهم وتيموتوا بالجوع اي بخي يا ان اونفون اسمع لا فاصون ديال التاثير نتاعو باسكو داك الدوكيومونتير داك الكومونتير اللي كان كيقول داك الاخ الصحفي اللي كان كيكومونتي ولا داك لا ميوزيك ولا داك التصوير نتاع الدموع كيهبطوا من عند داك لو بوتي داك الصغير الحيوان داك الو ان طفل الاطفال كانوا اللي غايتفرجوا في داكشي واحد تمناو كان انه كان تما كاين معاهم بور كيل غيزون نعطيهم راسي ياكلوه باش ما يموتوش بالجوع c'est quoi
سي كوا هذا ان اونفون مازال ما فاهمش داكور، نقدروا نقولوا 5 سنين 6 سنين داكور، مازال ما فاهمش وبقى فيه هذاك الشيء، دوك لي زانيمون اللي انت لا تهرب منهم تخاف منهم داكور. مي نو نو. Alors pourquoi? Parce qu'il s'est influencé par des émotions. Par des émotions. D'accord? وما كانش اتفاق قبل، ما قالوش في القناه اسمع راهي لا اثرت عليك غادي تجي ولا راه بغيت ناثر، ما كانش نو. مي لاغيمونطاسيون سو لو كونترير سوبوز ان اكور. سوبوز ان اكور. شنو هاد لاكور؟ انا بغيت نقنعك باش تشري بيسي. الو لاكور شنو هو؟ هو انك شتي بحال غادي تدخل عندي حتى لونتربريز نتاعي المحل نتاعي وغتسولني على بيسي، عطيتيني الموافقه القبليه على اساس انك انت قابل مني انني انا نقنعك. اوكي؟ كنت انا كنناقش واحد الحوار، كنت كنناقش واحد الموضوع مع مجموعه ديال لي بيرسون داكور، تدخلتي نتايا ولا جيتي بقيتي قاعد كتسمعنا، الوغ القبول نتاعك انت المبدئي وانك جيتي اكسبتي دو ريستي شي. وربما لي زامي تاع فو ني دونك دي ستاجير دي تكنيسيان سبيسياليزي، سي اون فادير كانت منكم اون بون بارتي اللي مشاو لافاك قراو في لافاك، شنو كتلقى حلقيات حلقيات مجموعه الاشخاص كيهضروا هنايا، مجموعه الاشخاص كيهضروا هنايا، هذا ماركسي، هذا لينيني، هذا عدلي، هذا احساني، هذا قاعدي، هذا جو سي با كوا اسلامي، هذا امازيغي، هذا صحراوي، هذا يعني صافي داك مجموعه ديال الحلقيات في لافاك واحد كيهضر، كتجي نتايا كتوقف حدا واحد الحلقيه، هاد الحلقيه اللي وقفتي حداها بوركوا ما دام انك وقفتي حداها تقبل داكشي اللي غتسمع، وانت وليتي نتايا خاضع لعندنا حنايا، مادام انك مسيو وي استاذ، نعم علاش ما تكونش عندك انت حلقية ديالك راسك؟ علاش ديرها بالضرورة خاصني انا نكون تابع لشي واحد؟ ديرها يا بيرسون كي تابلوجي ما tu vas pas faire من حقك خذ راحتك دير اللي بغيتي داكور. مي البروبليم شنو هو مادموزيل؟ سي كو اي كيس كو tu vas dire quel est le sujet que tu vas traiter. لقيتي لو سوجي كو tu vas traiter. alors quels sont les followers نتاعك، الناس اللي غيتبعوك، باسكو باش تجي انت ديري حلقيه بوحدك وتبقى تهضري وتبقى تغوتي داكور، كاين يقدر يقول لك الله يسر داكور. وباش ديروا حلقيه شنو خاصني انا انجبي اتخ على الانتيريور واحد 4 ولا 5 الاشخاص متداورين بيا داكور، غادي يجي واحد غادي يجي منا غيجي الاخر منا شنو درنا سيركل، ما باش انك انت تشوف فيها بوحدك راه سي بيان سي جمع الفنا اش كيديروا الحلقه هي حلقيه، غير الحلقيه هي واحد لو تيرم مستعمل في لافاك، والحلقه مستعمل في الذاكره الاجتماعيه في الساحات العموميه في مراكش وجامع الفناء انسي دو سويت داكور. كيف ان كان كيجي كيشد واحد البندير ابخي كومونسي ابخي جوج 3 6 8 10 ولا الحلقه ولا الجامع الفناء شوفوا عليكم. Ça veut dire quoi? Alors, il faut que juste que tu vas dire quelque chose. Il faut que tu vas juste avoir un sujet où tu crois Allah, Allah يسخر ما كاينش مشكل bien sûr. D'accord? Mais alors قلنا l'argumentation suppose un accord préalable. واحد الاتفاق اللي هو قبلي مع لو ديتوار. Le détour c'est le client qui va venir, c'est la personne qui va تسمعك. D'accord? Prends appui sur différents types d'argumentation. Sur différents types d'argumentation. L'argumentation اللي هي كتعتمد على مجموعه ديال لي زارغيمون، الحجج اللي هي مجموعه. ايماجين افيك موا انا بغيت نبيع لك بيسي، عرفتي شحال تاع لي زارغيمون جو بو دوني؟ واحد العدد اللي هو كبير ديال لي زارغيمون، مي غنجمعهم لك. جو فو te donner des arguments technologiques, des arguments اللي هو ديال لا بروميير ماتيير، des arguments écologiques, des arguments de la production, des arguments de la marque, des arguments économiques, des arguments, je ne sais pas quoi, les arguments, d'accord. وفي كل بحال نقول مثلا دابا عندي انا argument اللي هو économique، ماشي نقول انا واحد l'argument، نو des arguments في l'argument économique.
باش نقنعك انا الحوايج اللي هي اقتصاديه نقنعك. نقول لك البيسي هذا اوتوماتيكمون مصوب هو كيشد الشارج لمده نتاع 6 اور داكور، و اون فوا كيتشارج كتستعمل المده نتاع الشارج نتاعو ما كدوز واحد نص ساعه اوتوماتيكمون انت خديتي واحد لو بيسي اللي هو اقتصادي في لا كونسوماسيون ديال الضو نتاعك. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه البيسي نتاعنا حنايا واخا انه غادي يخسر تقدر نشري لك حنا لي بياس نتاعو واحد الدريهمات قليله 10 20 30 درهم تقدر تشري نتا ايكرون تاع البيسي. هو البيسي هو اركيمون اللي هو في البيس دو غوشونج اللي هو اقتصادي. ثاني حاجه حنا البيسي اللي كنديرو حنا الاجل نتاعو لا دوغي دو في نتاعو امد الحياه نتاعو فيه 15 حتى ل 20 عام، والا بقى حتى خسر لك جيب لنا كنعطيوك حنا البيسي اللي غادي نصوبوا لك غتولي حنا عندنا لا غارونتي. هذا اركيمون اللي هو تخوازيام سي ايكونوميك. سا فيدير كوا ماشي بحال قلت لك انا اركيمون ايكولوجيك ولا اركيمون تاع لا بروميير ماتير ولا اركيمون ايكونوميك ولا يعني واحد لارغيمون. كاين هذا ديال لي زارغيمون بيان سور داكور مي انت قبلتي انك تسمعهم مني بطبيعه الحال. عندنا ارغيمون دوتوريتي، ارغيمون دو كوميونيتي، ارغيمون دو كادراج، ارغيمون دانالوجي، ارغيمون دونك هاد لي زارغيمون هادو داكور. عرفت نقول ارغيمون دو لوتوريتي، ارغيمون دو لوتوريتي حجج ديال السلطه. دابا الدوله قالت لك اجي دابا راه خرجوا واحد القرار ان شاء الله نتمنى انه يتطبق بالحذافير نتاعو ان شاء الله داكا. ويزيدوا فيه شويه كاع ما عنديش مشكل، يزيدوا واحد شويه كاع يزيدوا كاع بزاف ماشي مشكل. انا كانسان جو باغل دو موا كيزيدوا فيه ماشي مشكل داكا. شنو هو ان الحكومه كتتجه بان غادي تفرض حاله الطوارئ والعسكر غيتدخل. ما غاديش تولي القوات المساعده ولا القوات ديال الشرطه، غادي تولي القوات العسكريه. انا مزيان بالنسبه لي انا كانسان مزيان داكور. وغتفرض القوه يعني بحال غتجي نتايا دابا العسكر علاش داروا بحال هكا دير لا اسمع انا الدوله هي اللي فرضاتو. الدوله فرضاتو. انا عطيتك شنو عطيتك حجه، عطيتك واحد المبرر، ولكن ذاك المبرر نتاع ديال لوتوريتي. ما العلم انا بغيت ما يديروا بحال هكا ويزيدوا يضربوا واحد شويه، يزيدوا يضربوا واحد شويه كاع بان لي دابا مؤخرا لي دونتيست مساكن كاينين في حاله تاع شوماج داكا. دونك يحاولوا يهرسوا بعض السنين ديال مجموعه ديال الاشخاص اللي منهم باش يحاولوا يديروا الرواج التجاري عند لي دونتيست داكا، ومنهم باش يخلعوا مجموعه ديال الاشخاص، ومنهم باش تنقص كورونا. اهم حاجه تنقص كورونا داكا، ولا العجله الاقتصاديه انها تقاد داكا. وثاني حاجه باش بنادم يحاول فاهم ارغيمون د لا كوميونيتي، حوجات اللي هي اجتماعيه، حوجات اللي هي اجتماعيه داكا. اوكي ارغيمون دو كادراج. الكادراج جايب لو كادر هاد راه غنشوف حتى هي من بعد مزيان ان شاء الله. لو كادر وشنو هو لو كادر؟ هو كنقولوا لو كادر دو ريفيرونس، الاطار المرجعي ديال الانسان اللي هو الاسره، اللي هي العقيده، اللي هي القبيله، اللي هي الديانه، اللي هي الثقافه، اللي هي احنا كاملين عندنا ناسيوناليتي وحده. احنا مغاربه هي عندنا الكادراج ماروكان كاملين عندنا المسلمين واحد النسبه اللي هي تقريبا 99% داكو. عندنا ان كادراج د لا ريليجيون مسلمان. الوغ واحد النسبه كبيره فينا سو سون دي زامازيغ. واحد النسبه كبيره فينا سي سون دي غيفان الريافه. واحد النسبه كبيره فينا سي سون دي سوسي سواسه. واحد النسبه كبيره فينا دي صحراوه. واحد النسبه فينا كبيره سي سون دي زغاب اللي كيضربوا بالعربيه. واحد النسبه فينا كبيره ديال المدينه. واحد النسبه فينا كبيره ديال العروبيه. واحد فينا نسبه كبيره نتاع اشخاص اللي متدينين لواحد الدرجه كبيره. واحد النسبه كبيره فينا نتاع الاشخاص اللي متدينين واحد النسبه قليله. واحد النسبه كبيره اللي هما في الوسط. بما حنايا كون في ريفيرونس عندنا كل واحد فينا كيأثر واحد الاطار المرجعي نتاعو، وداك الشيء كيبان على لا بيرسون. كيفاش كيبان على لا بيرسون؟ شتي بحال غادي توقف نتايا جو بو ايماجيني لا فامي، جو بو ايماجيني تا غروند فامي داكا، جو بو ايماجيني تا فاسون دو سو كومبورتي دون لا ميزون. مع العلم لا يعلم الله الا داكشي لا يعلم الا الله سبحانه وتعالى والعياذ بالله داكا. مي je peux avoir une idée un quelqu'un اللي هو اغريسيف معاك هضره جوج ولا طلعت ونزلت اوتوماتيكمون انت في دارك هو داير هكاك، باك داير هكاك، ماك داير هكاك، خوتك دايرين هكاك، نتوما اصلا ما مربيينش ديريكتومون سوات. يلا شنو غيوقع؟
مي ان كيلكان كيجي كيهضر معك باداب وبالاتزان وباخلاق وبمسائل كتعطيني كتقول هذا الشخص هذا اللي كيهضر بحال هكا راه بوحدو ما ما كيتشربش في الدواء ولا ما كيتعطاش في بيكورسور نقتل القيح. داكشي ما كيتشراش اللوجيسيال كيتابلونطا في الدماغ. داكشي كيتربى عليه الانسان من صغره حيت انت كتحترم مؤدب وكتهضر باحترام وبادب وباتزان ما شاء الله عليك. دونك عطيتيني انا تنقول الله يرحم من رباك وكنت عطيتيني ايدي على تا فامي كومو الي. دونك الكادغاج اطار اش كنقصد به بحال هكا. دونك انالوجي داكوغ. كي عندنا انالوجي كي عندنا الكتريك ولا ماشي الكتريك كي عندنا تكنولوجي تاع انالوجيك. جو سي با بالعربيه بيتيت لقينا سي سينونيم متسهل علينا الماموريا دو رابور دومولوجي دو اومولوجي. الوغ نتوما مادموزيل مسيو الا كنتو كتشوف التلفازه عندكم كتكون كتبدل الصوره ولا كتبدل الصوت. ولا كتبدل الصوت. بارفوا كيعطيك سينما كيعطيك افيك كادر كيعطيك انالوجي كيعطيك مجموعه ما عقلش شنو لي زوبسيون اللي كيعطيك. خو التيليكوموند دابا راه جو سي متاكد بلا من الاشخاص فيكم راه شاد التيليكوموند وكيسمعني داكور دابا دونك كتشد التيليكوموند غتقلب في ليماج ولا جو سي با كوا ريغلاج تاع ليماج غيعطيك بحال هكا انالوجي. صافي ديك فوا انالوجي حنا كنقصدوا بها هنايا سي لا سومبلابل لا سيميليتود لا سيميليتود سيميلي يعني بين الاجنبي من نتايا تشبه اشخاص اخرين وكدير بحالهم بيان سور. عندنا لا مانيبيولاسيون. La manipulation est une dérive, une exagération d'influence. Ok? Adna m'a influencé, d'accord? Donc tu vas être pour effet tirer tu vas être la personne. انت واحد البيبليك انت كتكون تحت التاثير داكوغ بطريقه اللي بارفوا انكونسيون. شوف الاداب باش كنهضروا معاك بطريقه بارفوا انكونسيون داكوغ. هذا لانفلونس يعني كتاثر انت بشي حوايج بطريقه عن الوعي ديالك داكوغ. لارغيمونطاسيون شوف مازال باقي الاداب. لارغيمونطاسيون انا كان قبل ما نارغيمونطيك خصني ان عندك واحد الموافقه مبدئيه عافاك باش انت قابل تناقشني. تفضل بسم الله سير. الوغ بحال كيفاش ما يمكنش اي واحد نجي نقول ليه قبل ما نناقشوك قبل ما نقرر نقول ليه واش انت تسمعني باغي نقرعك غادي يقول لي ولا لا. شتي انت ولا انت مادموزيل دابا لاكوغ اللي عاطيني انايا قبلي وانك انت مكونيكتي معايا اونلاين في هذه اللحظه هذه اللي كنهضر معاك انايا هذا كيتعتبر اش موافقه مبدئيه. جيتي باش تسمعني خلاص موافقه. هادوك الناس اللي مغيبين ولا كان انفيتي بليزيور فوا داكور اللي هما ما قبلوش انهم هما غادي يسمعوني وما جاوش تكونيكتاو داكور الوغ مي انت ولا انت مادموزيل مسيو لانك كتسمعني صافي داك عطيتي ديجا واحد لاكور بريالابل. الوغ هادي ارغيمونطاسيون. رانا مانيبيولاسيون. لا manipulation حتى هي une dérive ديال لا communication mais une exagération. وشنو exagération؟ exagérer هي الانسان بحال كيزيد في واحد الحاجه بلوس كو بلوس كو لو نورمال سي exagérer. كثرتي من الاش من الانفلونس. لا مانيبيولاسيون تاثير اكثر اون اكزاجيراسيون من الانفلونس. كنولي انايا با اور اوتوريتي كنفرض عليك tu vas faire et utilise souvent les principaux suivants. Donc كنستعملوا في لا مانيبيولاسيون مجموعه ديال لي زيليمون. شنو هي لي زيليمون هادي؟ اول حاجه لا ديستابيليزاسيون دو لوتر. لا ديستابيليزاسيون دو لوتر. شنو هي ديستابيليزاسيون؟ كنديستابيليزيك
ستابل شي حاجه اللي هي ستابل اي ديستابيليزاسيون ستابل شي حاجه اللي هي مقاده واقفه محركاش ديستابيليزاسيون تحرك نحرك شي كيلكو شوز كنخرط كيلكو شوز كنرون كيلكو شوز داكا صافي دير كوا صافي دير هادي داكا كدار ان دي بيرسون اللي كيبغيو انهم هما يتحكموا في اشخاص داكا ولكم مجموعه ديال دي زيكزامبل وغنعطيكم مثلا واحد ليكزامبل جو سي با بوركو جي بونسي مي بون هادشي اللي عطا الله هو هذا عندنا حمزه مون بيبي واخا مغيب اليوم جو بونس اتون جو با حاضر استاذ حاضر حمزه مون بيبي دونك حمزه مون بيبي ماشي كحمزه كانسان لا كموضوع كقضيه ديال الراي عام ديال الاعلام ديال داك الشيء اللي وقع هي شنو هي ليستوار وان كيلكا ولا ان جروب ولا مجموعه ديال الاشخاص شنو كانوا كيديروا كانوا كيناقشوا مع اشخاص حاولوا ياثروا عليهم التاثير اللي هو ديال بعض غير واعي انه حاولوا يقنعوهم اما ما بغاوش يتقنعوا شنو ولاو كيديروا ولاو انهم اللي مانيبيول شوف غتجيب ولا غتجيب الفلوس ولا غنفضحك غدير ولا غنفضحك غدير ولا غنفضحك صافي دير كوا كديستابيليزي لا بيرسون كيصدق لا بيرسون كيدير واحد الحاجه سي با باسكو اللي انفلونسر ماشي تحت التاثير نتاعك وتحت لو شارم وتحت شي حاجه اللي مزيانه او لا اللي كونفانكو ارغيمونتي مقتنع بداكشي اللي كيدير انه كيولي هو كيدير باسكو هو اللي ديستابيليزي كيولي خاضع لعندك كيولي خاضع لعندك نتايا بيان سور l'action sur les sentiments et les émotions et les émotions دونك انك نتايا كتحاول دير مجموعه ديال الحوايج باش انك داك الانسان نتايا كتحاول انك تتحكم فيه عن طريق لي سونتيمون داكا كتقدر ان اكزومبل كتجي كتلقى واحد ان كيلكان شد كروسه ودير راسو معواق او لابس حوايج مبهدله تيتعوج داكا انت كتشوفو كتقول معاق كتقول مسكين يعني وكتجبد واحد البركه من الجيب وكتعطيها ليه كتقول الله يحسن العوان لا حول ولا قوه الا بالله في سبيل الله داكا الوغ كتعطي انت شنو درتي انت هنايا هو تحكم فيك عن طريق لي سونتيمون تاعك هو اصلا ما مريض ما معاق ما محتاج هو دايرها كبيزنس داكا الله كيعاونو انت داكشي اللي عطيتي راه حاسب الله على حسب النيه نتاعك هو داكشي اللي اختار حاسب الله غيحاسب الله على حسب النيه نتاعو بوين فينال تفهمنا مي الوغ هو دار دي زاكسيون على حسب السونتيمون ولا ايموسيون وانت تبعتيه بيان سور اون بريزونطاسيون ديفورمي و ابوزيف دي في اون بريزونطاسيون ديال ديفورمي و ابوزيف ديال دي في كتحاول انك تي فا فير واحد البريزونطاسيون كدير واحد الحاله واحد التقديم ولا واحد العرض ولا واحد الحاجه المي ديفورمي كي ديفورمي شنو هي ديفورمي فورمي يعني شحال شاد لا فورم نتاع اكزاكت داكور ديفورمي هو تغيير الحقائق ديفورمي كديفورمي لي في كتغير الحقائق ولا كتستغل الحقائق بطريقه اللي هي مفرطه داكور اعطيك ان اكزامبل اي جو سي با بوركو حتى هذا جو مي سوي سوفني مي باش نبين لكم بانه مانيبيولي الوغ دون اون فيل j'y étais avant il y avait un quelqu'un شنو دار هو ان كيلكان في واحد المدينه اللي هو شد رئيس المجلس البلدي الوغ 4 دريال ما تياخذش من المجلس اسمعني 4 دريال ما تياخذش من المجلس وهذه بالشهادات ديال الاعداء نتاعو قبل الاصدقاء نتاعو داكوغ مش كيدير كيشري الاراضي بارخص الاثمنه وكيبيعوا باثمنه اللي هي لا تتوقع لكن كيفاش كيشري الاراضي بالرخص كيبيع بالغلا هو بدل انه هو في المجلس البلدي داكوغ يعني اول شخص كتجيه داك القرار بانه يدير التصميم ديال المدينه بمعنى اش بمعنى هاد البلاصه هادي حنا غنديروا التجزئه حنا غنديروا حي سكني حنا غدوز الطريق حنا غدوز هادي حنا غدوز هادي حنا غتكون هادي يعني هادوك المناطق اللي غيكون عليهم من بعد يكون عندهم الرواج كيعرفهم هو
كيمشي كيشري واحد القطعه كبيره باش نهار كيفاش يتجزأ داكشي ويتقاد داكشي ويدوز الشارع كبير ويدوز هادي ويدوز هادي، كيولي هو كيدير اثمنه. نعطيكم مثال، باش نشري واحد الارض ب 70 مليون، فيها شي 3 ولا 4 اكثر ب 70 مليون. هي اصلا كانت الارض في لاحيه داكوغ. الوغ كيس كي لا في زاد واحد 4 شهور 5 شهور باعها. شحال باعها؟ ب3 المليار. شراها ب 70 مليون وبعد 3 شهور 4 شهور تلقى 10 سنين كاع. وسي تخو خويا ماشي شهور قليله باعها ب3 المليار. شنو وقع هنايا؟ هو استغل داك الاحداث اللي تيعرف داك ومانيبيولي دوك السكان مساكن اللي باعوا ليه داك الارض نتاعهم بواحد الثمن اللي هو رخص داكوغ. هو قال المودي انا باع شريت حلالا طيبا وبعت حلالا طيبا. اقترحت الثمن قبلته بحال عطيته لكم، وانا اقترحت الثمن باش نبيع قبل المشتري. اللي هو البروبليم قانونيا ما كاينش مشكل، ولكن اخلاقيا هو تحكم الى مانيبيولي داك الاشخاص. بوكو باسكو كنعرف الحقائق، كنعرف واحد الحاجه غتوقع ديسي في لو فيوتور، ومشى استغلوا الضعف ولا عدم المعرفه ديال دوك الاشخاص وشرى من عندهم بالرخاء وباع بالغلاء بيان سور. دونك لونغاجمون، لا مانيبيولاسيون باغ لونغاجمون، وانك انت كتلتزم باش دير واحد الحاجه وكنتحكم فيك انا بداك الالتزام اللي درتي نتايا. ماشي التحكم ماشي بالضروري تكون شي حاجه اللي خايبه. واخا سيدي انت سيدي النهار الاول قبل ما تجي تدخل مع سنتي واحد الالتزام تيقول لك اودي انك ما تغيبش، ما تعطلش، تلبس اليونيفورم نتاعك وما ديرش هادي وما تعداش وما تلزش التليفون وما تفعلش كذا وما تديرش هكا وما ديرش هكا وما ديرش هكا. التزمتي وبحال كيجي حارس العام كتجي داخل كتقول كاش هاد الروطار ولا في راه اليونيفورم نتاعك خرج سير جيب اليونيفورم ولا سير فعلتي كتقول كيتحكم فيك. لا ما كيتحكمش فيك، نو سي جوست راك انت التزمتي بواحد الحاجه واحد النهار حنا كنجيو كنطبقوا عليك دابا بيان سور. Ok? Alors, contrairement à l'argumentation qui laisse à l'auditoire la liberté d'adhérer au nom de l'opinion, la manipulation vise le contraire. L'interlocuteur adapte le comportement suivant sans qu'il perçoive l'intention de manipulatrice. Donc, contrairement à l'argumentation, اللي كتخلي لوديتوار كيليس لوديتوار الاخر لا ليبرتي داديري، كنخليك انا اما تخدع عندي ولا ما تخدعش لعندي، اما تفهم معايا ولا ما تفهمش معايا، ولا نخرج في الافكار نتاعي ولا اللي كنقترح عليك انا ولا لا نحقق داكوغ. لا مانيبيولاسيون دونك لا الوغ كونتريرمون لا مانيبيولاسيون لا مانيبيولاسيون سي لو كونترير دو لارغيمونطاسيون اللي كتخليك انك انت تختار، عندك الحريه تختار او لا لا. La manipulation vise à contraindre. Je vais contraindre, j'aime le contraire. D'accord? أنا كنت كنفرض عليك كوا أدوبتي واحد الكومبورتمون باش تبنى أنت واحد السلوك. Souvent c'est que perçoit l'intention manipulatrice. Parfois أنت كاع ما عرفتش بأنني كنتحكم فيك. D'accord? Mais أنت كديرو باسكو أنا داك الشيء اللي بغيتي. Il ressemble à un piège mental. ان بيج مونطال. شنو هذا البيج مونطال مادموزيل مسيو اللي هضرنا عليه كبيره توتالور بحال بدينا قلنا لو لافاج دو سيرفو، لافاج دو سيرفو او لافاج مونطال، غسل الدماغ، غسل العقليه، غسل العقليه ديال الانسان والدماغ نتاعو داك عن طريق واحد المشهد كنعاود نكرر اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا اليوم حتى كتولي نتايا اش كتولي نتايا كتعتبروا بانه راه عادي، وإلا ما دارش راه هو الغير العادي. بحال دابا فيكم مجموعه ديال الاشخاص اللي مالوغوزمون دايرين عليا انا سحت الليل، كيبات سهران الليل كامل وحتى النهار كتطلع الشمس كينعس وكيعتبر راسو صايم. الصايم وقتاش الصايم بالليل؟ شنو هو الصيام؟ الصيام هو انك اسيدي خاصك تكون فايق، خاصك تحس بالمشقه، خاصك تحس بانك انت فريمون داك التعب ديال الصيام. باش نعس ليا حتى السبعه انت اصلا مسحرنا واكل عاد ناعس وفايق باش لا حول ولا قوه الا بالله العظيم. الوغ شنو المشكل عندنا هنايا؟ شنو المشكل عندنا هنايا؟
راه المشكل راه شنو هو المشكل؟ المشكل هو انك انت شفتي واحد النهار واحد بات سهران حتى لواحد الوقيته. وشنو هاد الواحد اللي بات سهران حتى لهاد الوقيته هذا؟ شكون هو؟ باك، امك، اختك، خوك، جدك، عائلتك، الاصدقاء نتاعك، الاستاذ نتاعك، ربما اكس دي كاع هكذاك. اولا اسيدي حنايا اش كنديرو حنايا؟ يا سيدي حنايا واحد المسلسل انت الا كتكون ناعس بالنهار مع الوحده مع الجمع كتقدر تتفرج فيه، داكا. حنا كنديرو لك الاعاده نتاعو وقتاش؟ مع جوج ديال الليل. الا ما تفرجش فيه ديال جوج ديال النهار كنتي ناعس، اجي تفرج فيه بجوج ديال الليل انت فايق. باش درنا هنايا انا دخلنا لك واحد الفكره، في النهار تقدر تسهر في رمضان، شي في رمضان تقدر تسهر وتفرج في البرامج نتاعك ديال النهار اللي ما قدرتيش تحضر ليها نتايا. وليت عندك هاد الفكره، وليت صافي دخلت الدماغ نتاعك. سي بون سي بون. ايماجين واحد النهار تسمع واحد القناه تلفزيونيه كانت مخدمه باش واحد السنوات، واحد النهار غادي تقرر غتقول لكم سمعوا عافاكم، انا القناه في هذا رمضان هذا قررت انني 12 الليل غنحبس البرامج نتاعي، حبسوا مع 12 الليل، وابتداء من 11 الليل غندير القران الكريم، و 12 غتحبس القناه، وقبل 11 غندير نقل التراويح انت ل 10 ونص التراويح، و11 غيكون القران، وهي بين 10 ونص و 11 شنو غيكون عندنا؟ يكون عندنا الاخبار باش نعطيك الريزومي ديال لا جورني. السلام عليكم. اش غدير نتايا؟ توصل نتايا غتقول لك الله حشوم على هذه القناه هذه، يبوعر على هذه القناه هذه، حشوم عليها. سي با دي تو فغي. كانت واحد الوقيته العز دابا سهران، كان واحد الوقيته بالليل المسلسلات والافلام ومازال بحال هكا، وكدوز الوقيته نتاعك بخير وعلى خير. الوغ الا رجعات لذاك القناه لواحد الحاجه اللي هي لوجيك، تعتبر انت بانه سي اي لوجيك. ولا كدير دابا كيكون شوز اللي هو اي لوجيك، كتعتبر انت سي شوز اللي وراه لوجيك. كاين ولا ما كايناش الاخوان والاخوات؟ سي كوا سا سابيل دانس الدماغ. على دانس الدماغ هذا انا فرضت عليك واحد الحاجه، ولكن انت ما حسيتيش بيا بلي انا عندي لانتونسيون. انا عندي لانتونسيون. شنو هي لانتونسيون؟ ماشي اتونسيون انتباه، نو، انتونسيون اللي هي النوايا، اللي هي انت الصون que tu vas percevoir bien percevoir انك تعرف بان انا عندي النيه نتاعي مانيبيلاتريس. ودابا الله اعلم ان النيه نتاعي انا شنو هي، ما كيعرف غير الله وانا داك. ربما انايا دابا كنحاول نتحكم فيك، ولكن انا كنحاول نتحكم فيك، ولكن الله اعلم كيبان لي شي حاجه اللي هي ايجابيه، الله يسخر حتى يتحكم فيك. داكا مي faut faire attention que tu veux être sous l'influence des idées manipulatrices, mais des idées qui sont qui vont déformer les faits, qui يبدلوا الحقائق. réussir à influencer. حنا مادموزيل مسيو الا بغينا انفلونسيو ولا الا بغينا نكونفاك، شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا با سافا كومون سي ريوسير. خاصنا ننجحو عن طريق اش؟ عن طريق لا كومونيكاسيون. نأثر عليك ولا نقنعك ولا نتحكم فيك عن طريق الكومونيكاسيون. اش من كومونيكاسيون؟ بجوج، فيربال ونون فيربال. فيربال اي نون فيربال. لو فيربال اي نون فيربال كنتحكموا به بالانسان، داكوغ. مي تو دابور شنو غنشوفوا عندنا هنا؟ غنشوفوا لا بسيكولوجي سوسيال. لا بسيكولوجي سوسيال اللي هي كتحكم فينا، تقنعنا. لا بسيكولوجي سوسيال. مي قبل شنو شفنا لا كونيسيون سوسيال، داكوغ. هنا عندنا لا بسيكولوجي سوسيال، اوكي، اي un ensemble de pression plus ou moins contraignante. Donc la psychologie sociale هي ان انسوم مجموعه ديال لي بريسيون اللي مره كتكون بزاف مره كتكون شويه كونترانيت، يعني كتفرض على الانسان. داكا الا كانوا دي بريسيون مزيانين انت مرتاح فيهم راه كيعجبوك ترونكيل، ولا يسخر ما كتسماش انهم مفروضين، يعني كتسمى انت درتيهم عن طريق القناعه. داكا الا داروا ونتايا حسيتي براسك بان متزمت ومخنوق بهم، كتحس براسك دابا تفرضوا عليك. داكوغ. مي حنا كنديروهم هما كاينين بلوزوما، هي بلوزوما. الا حسيتي براسك نتايا بان راه بزاف مزمتين ولا مفروض عليك، بان راه بلوس موا تنتقبلها بيان سور. Alors la notion englobe des formes diverses de pression sociale.
دونك هاد لا بسيكولوجي سوسيال اللي هي كتشكل اونغلوب كتجمع هاد لا نوسيون اللي هي لا نوسيون داكوغ هاد الكلمه ولا هاد المعنى ولا هاد الفوكابيلار اونغلوب كيجمع بوكو دي فورم دو ديفيرس مجموعه تاع الاشكال المتنوعه تاع لي بريسيون سوسيال تاع الضغوطات الاجتماعيه ça commence avec quoi avec les pressions normatives persuasion manipulation pouvoir de l'autorité, action de minorité et ainsi de suite. Pression normative, et que je vous les normes. شنو هما les normes؟ خاصك دير اللي ما خاصكش دير. الحقوق نتاعك والواجبات نتاعك. الوغ الحقوق والواجبات هما سو سون دي نورم. بحال كاين شكون يقول لك نعم سيدي شوف راك بحال خاصك تدخل القسم سيل فو بلي خاصك تجرد من الان خاصك تولي نتايا ستاجي انك باغي تقرا داكور خاصك تحيد التليفون خاص يكون عندك تختار ستيلو المسائل نتاعك خاص انك تلبس اليونيفورم نتاعك خاص انك تجي في الوقيته نتاعك خاص انك ما تهضرش خاص انك كتنتبه شنو هادو واجبات نتاعك دي نورم قوانين وقواعد داكور زيد شنو في المقابل نتاعك عندك حقوق نتاعك انك تكون تجي تلقى لا سيكوريتي تكون مأمن تلقى واحد الطبله واحد الكرسي تلقى ان بروفيسور ان فورماتور كيفاش يكسبليكي من حقك انك تسول اي سؤال الاستاذ انه يجاوبك من حقك انك تحس بالحريه نتاعك من حق الحريه ما تقيدش ما تحسش بان محيدك الحريه نتاعك شنو الحريه المطلقه نو كاين مجموعه الحوايج اللي لا ليبرتي دو فير مجموعه الاشخاص كنت با لا ليبرتي دو فير ça c'est les pressions normatives فهمنا persuasion j'ai un persuadé convaincre انت ضغوطات اجتماعيه اقتنع بها مانيبيولاتريس كتفرض عليك بوفوار دو لوتوريتي السلطه هي اللي فرضها عليك هذاك تخضع لذاك الشيء الشريف خاصك دير البافيت نتاعك دير الكمامه نتاعك وما ديرش الكمامه خاصك شي حاجه صحي تمشي لعند بويا عمر تمشي لعند الحبس تخلص غرامه اش كدير انت هنايا انك كتخدم عند السلطه كدير الكمامه نتاعك اكسيون دو مينوريتي واحد الاقليه داكا كاين بارفوا اقليه كتحكم تقول لي كيفاش استاذ غنقول لك كيفاش تو سامبلومون مينوريتي هي الاقليه كتلقى داك الاقليه اللي كيديروها مثلا واحد الحاجه اللي هي بسيطه واحد الاقليه في واحد الدوله ولا في واحد المدينه ولا في واحد الجهه ولا في واحد القريه ولا في واحد الحاجه كيلبسوا واحد اللباس نتاعو وداك اللباس معروفين به غير هذوك الناس الوغ نتايا باش تولي معنا خاصك تخضع لهادنا خاصك تلبس اللباس اللي كنلبسو حنايا شكون وليد حنايا كنحنا حنا واخا اقليه في مجتمع كبير ولكن حنا هاد الاقليه كنلبسوا هاد اللباس صح انت مادام انك انت تفي بارتي لهادنا دير بحالنا بيان سور الوغ كي فيز ا موديفي هاد لي بريسيون سوسيال كي فيز ا موديفيي لي كومبورتمون سوسيو اللي كتحاول انها يتفيزي داكوغ لا موديفيكاسيون التغيير ديال الكومبورتمون ديال المجتمعات اون جينيرال اللي هي عباره عن اش un ensemble des processus qui modifient les perceptions les jugements attitudes ou comportements d'un individu donc هاد التغيرات هاد لي بريسيون سوسيال واش كيجي فيه كنبدل كاين بارفوا كاين بارفوا مثلا دابا حنايا كنا عايشين واحد الحياه نتاعنا نورمال ترونكيل واحد الحبه قالك دخل داركم الشريف خرج الدبابات وخرج المدرعات وخرج السلطه وخرج دخل داركم الله يرحم لك الوالدين هي اللي ما تعاودناش دخلتي لدارك شديتي تكونتي الوغ بيفي تبدلات الامور داكوغ سافي دير كوا واش خدات الوقت ما خداتش الوقت مي كاين حنايا داخل عن طريق قانون مي المشكله نهار غيقولوا رفع الحجر الصحي لينا القهوي ما يبقاو يسدوا حتى واحد الوقيته في الليل لينا بنادم ولي عندك عندك فيك لينا ما كاينش بنادم كاع ما كيدخلش من الزنقه حتى لنص الليل لينا السوق ما كاين لا كمامه ما كاين لا والو مجموعه المدارات وترجع لعندها داكوغ باسكو حنايا ما موديفيناش باش اننا موديفي واحد الكومبورتمون ا لونغ تيرم واحد
التصرف الامد اللي هو طويل نو حنا حاولنا نبدل الكومبورتمون ا كور تيرم دوز كورونا ورجع لعادي نورمال تاعك بيان داكوغ مي اصعب حاجه هو اننا نبغوا نبدلوا الكومبورتمون تاعك يا اخويا اختي شويه علينا ما القربانين فيه ربما نقدروا ناخذوا قرن ديال الزمان 10 سنين 20 عام 3 سنين نقدروا ناخذوا اي وقت اللي بغينا ناخذ ما عندناش مشكل ولكن اهم حاجه شنو هي النتيجه مالوغوزمون ما كايناش معنا الاخت هدى ما كاينش معنا الاخت هدى هنايا داكا اننا نتفاهموا انا وياها مي ماشي مشكل انا كنظن راه كتفرج في اليوتيوب داكا الوغ قريب ان شاء الله صافا الامور هانيه ساليتي ولا مازال ساليت انا مشكل صراحه الحمد لله والشكر لله الحمد لله ما كنتقابلوا غادي ولا الله يسخر الرينيون alors un ensemble je suis désolé un ensemble de processus alors هاد la pression sociale هي واحد المجموعه نتاع processus le processus هو le système une méthodologie manière طريقه حنايا كيموديفي لي بيرسيبسيون اللي كتحاول تبدل لينا شنو غتبدل لينا لي بيرسيبسيون تاعنا ولا بيرسيبسيون تاعنا مش فايت ديجا جو سي با بالعربيه الملكات نو سي با الملكات وجهة النظر بحال هكا alors les perceptions d'accord chacun de nous il a des perceptions pour des choses ok alors par exemple un quelqu'un de vous je vais parler avec une demoiselle une fille Angola, pour toi, c'est quoi le football pour toi, c'est quoi? Le football, le sport, c'est quoi pour toi? Ça me fait ni froid ni chaud. Ça veut dire rien du tout. Voilà, شي حاجة نو. تقول لي مجموعة الأشخاص كيتبعوا واحد الجلدة فيها الهواء كيضربوها برجلهم مرة كتخرج مرة كتدخل مرة كيطيحوا ومره كيدير شي حاجه كيلوحها في شي شبكه وكيبقى غادي كيجري تقول لي ضربو جن ولا جو سي با كوا ما عندي الكره بالنسبه لي انا الوغ ما بيرسيبسيون بور الفوتبول سي كوم سا هاد الاخت قالت بحال هكا ان كيلكان غتجي تقول ليه هذا ان غارسون تقول ليه الفوتبول يقول لي الفوتبول سي ما باسيون c'est le moment là où je me sens libre, c'est de la liberté. C'est de la liberté pour que je fais du sport, je respire, je marque, je m'amuse. ما يسكتش ليك مسكين. Pourquoi? Parce que c'est sa perception. Il est comme ça l'intègre الحاجة بحال هكا. Alors je sais pas إلا فهمتي شنو بغيت نقصد بالperception ولا ما فهمتش نقصد بها، d'accord؟ بالعربية كمثال بالعربية. Attends, je vais voir si on a chez collègues qui peuvent rentrer recouvrement. Non. Si à quelqu'un, vous pouvez faire des applications de traduction à l'arabe, mais les perceptions, il y a qu'est-ce que tu penses de quelque chose. Qu'est-ce que tu penses de quelque chose. شنو كتظن في المقابل ديال واحد الحاجة. Les jugements, الأحكام نتاعك. D'accord? Les attitudes ديال les autres sur le cas ديال الآخرون bien sûr. شنو المعنى تاع الشيء كامل. Alors un ensemble perception, du jugement, du comportement d'un individu à partir de la connaissance des perceptions, du jugement des étudiants les autres. Donc انت كتبدل المفاهيم نتاعك والتصرفات نتاعك والطريقه باش كدير الحكم نتاعك انت كموديفي وحنايا كتموديفي انت داك الشيء باش انك دير بحال لي زوطر. Un individu, comportement, attitude, jugement, modifie perception, jugement d'un individu à partir de sa connaissance de
كيفاش شافني شوف انا لابس برتقالي فاقع وعجبت برتقالي غير فاقع ايش يصير لا شكون تشت كتفكر الفرنسي تشت شنو خاصك دير ما قلبت كاع دابا تشت كتفكر لا برسمي صوني لو سيت لي ميساج لا ما تصونيش على سيت لي ميساج لا عرفتي علاش سيت لي ميساج ما حد غير يبقى عندي ما نقراش نعرف بلا حتى وانا نعرف بلا سيت لي ميساج وما حد ما قريتو في الواتساب لا الواتساب ما ديرش الواتساب لا الواتساب تاعك نخلي واحد بقيت نتاع في الليل حتى واحد بقيت في الليل داكوغ كندخل الواتساب كنعطي واحد صافي مزيان شكرا يلا انا مولانا انا ميرسي بوكو ديزولي دونك جي دي ان كيلكان كنبدلو ديال ان كيلكان ابارتيغ ديال من ديال لي زوتر ديال الاخرين d'accord alors l'individu s'appuie là-dessus et autour de l'individu vont se développer 3 niveaux spécifiques de relations l'individu s'appuie là-dessus l'individu انت l'individu انت ياك اللي بغيتي تبدل المفاهيم نتاعك والملكات نتاعك والاحكام نتاعك والتصرفات نتاعك والسلوكات نتاعك داكا باش تبدل نتايا تبقى سابوي غترتكز غتعتمد على اش على donc l'individu s'appuie là-dessus et autour de l'individu vont se développer 3 niveaux spécifiques donc نتايا غتبغي تبدل راسك mais autour de toi qui كيديفلوبا وكيتطور 3 ديال لي نيفو اللي كيديفلوبا اشنو هما 3 ديال النيفو هادو اللي هما كيدخلوا في لا اش لا بسيكولوجي سوسيال لو نيفو دو لا ريلاسيون انتربيرسونيل العلاقه ديالك مع الاخر العلاقه نتاعك مع الاخر ما حد العلاقه نتاعك كتطور مع الاخر ما حد انت كتحاول انك تاخذ منه بزاف شكون هو الاخر واش الاخر كتهضر معايا انا بوحدي وي ممكن ولا كتهضر مع العائله تاعك ممكن مع المجتمع تاعك ممكن مع الدوله ممكن مع الديانه ممكن مع الثقافه ممكن مع العقل مع الاخر كما كان النوع تاعو لا كما كان النوع تاعو بيان سور وحنا كنأثروا ولا كومونيكاسيون خلقت باش انها تاثر داكا انك تاثروا وباش حنا نتبعوا داكا وهادشي راه الرساله نتاع الله سبحانه وتعالى عند العباد نتاعو الرساله الى انفوي اش الرساله الميساج عن طريق المرسلين هما الرسل لماذا لتنذر تنصر الدبال داكا لتعلم تعلم الناس لتفهم تفهم الناس سوي دير كوا سي سا حنا خلق انسان حنا خلقنا باش ناثروا ونتاثروا ونبدلوا ونتحكموا بيان سور داكا مي هادشي كيتبنى على حسب العلاقه نتاع الشخص مع مجموعه ديال الاشخاص لو نيفو دو لا ريلاسيون اورغانيزاسيونيل او لا انستيتيسيونيل دونك نتايا الانسان الانديفيدو الفرد مع الاخرون افراد اخرون دابا نتايا الانسان الفرد مع une organisation une institution منظمه او لا اداره d'accord او لا دوله c'est la relation opère comme forme de pouvoir de structure normative donc c'est la relation ديال le père le père حنا غنشوفوا من بعد ان شاء الله les états de moi et états de moi parents père غنشوفوا ان شاء الله الحصه الجايه باذن الله دونك شوف لو بير اش كيدير لو بير حنا معروفين لو بير دائما بانه هو كيعطينا واحد لا ستركتور ديال نورماتيف اش جي يقعد كل بليمن اش تعطي لها دخل قبل 6 قبل 9 سير الزكساب سير قرا قد حوايج سير حسن سير فعل بوركوا تا با في سي بوركوا تا في سا بوركوا تا سا مره كيعطيك درواطه واش يمين يسار في الوجه او لا في الصدر او لا ما عرفتش داك يمين يسار داكا مره كيجبد واحد لوبجي واحد الشيء هو طويل تقريبا متر حتى المتر 20 في الطول نتاعو كتكون مجموعه ديال المنتوجات الطبيعيه اللي منها الحديد ومنها الجلد
جلد الحيوان ذاك وكيدور ذاك القطعه من الحديد والجلد على اليد اليمنى غالبا، والنصف الاخر هو من الجلد ذاك ياخذ ويلوح به في الهواء ثم ينزل به عليك. داكوغ بوركوا باسكو تا با ريسبكتي دي نورم. لو بير كيدير الاب كيدير بحال هكا، الاب كيدير بحال هكا. الى دغواها سي بيان باسكو الا ما احترمناش لي نورم القوانين نضطروا حنايا نديرو باك. يا اخي ابك الاب نتاعك تيقول لك شوف غتوصل 6 7 9 غتدخل لداركم، 9 ما دخلتيش لداركم غتلقاه موجود السلطه ولا العصا كيدخل كيجمع معاك. واش ما كتسمعليش؟ واش انا هنا وليت انت هنا وليتي تقاد الكتاف واش طلعت ولا نزلت؟ هذا الاب نتاعك لا غولاسيون ديال لو بابا، لا غولاسيون ديال لو بابا. نعاود نرجع هنايا لو نيفو دو لا غولاسيون اورغانيزاسيونيل مع المستوى ديال العلاقه مع المنظمه مع مؤسسه مع دوله مع حكومه مع برلمان مع دستور، كاين حتى هو العلاقه ديال الاب كيعطيك قوانين تيقول لك ها القوانين نتايا اللي هاد القوانين اللي غتحميك وبحال طبقها نتايا غتحمي راسك وغتحمي الاخر، وفي التطبيق نتاعك واحد كيحمي راسو وعطيناك الحريه وعطيناك كلشي. واحد اللحظه غادي نجي نقول لك عافاك دخل لداركم، ما غاديش تدخل لداركم وغادي نجيو لك مورا 6 خصك تدخل لداركم. هذا راه شوف الاول قال لك الاب نتاعك مورا 6 عافاك ما لقيتش في الزنقه، جات 7 سلخك. وبحال هادي تجينا الدوله كدوله تقول لك مورا 6 ما غاديش نلقاك في الزنقه، وغادي يجي يلقاك في الزنقه وغادي نضربك وغادي نجبدك من ودنك وغادي يصورني واحد وغادي يجريو هذوك المخازن حيت ضربوا ذاك الانسان. راه عيب وحرام. انا بالنسبه خصو ياكل العصا. هذاك الترفيق اللي سرقوه ما خاصوش يسرقوه. ديك المسافه اللي نترنا وما كجرينو وشدوا مجرينو حشومه. جرو انت ضارب، جرو انت كتسلخ باش اين فوا انا غنشوف داك الديكور نتاع السلخ انا غنخاف غنرجع بحالاتي. وإلا كان با كتخاف منه حيت كيضربك، با كتخاف منه حيت كيضربك وباغي يطبق القانون ديال الدار. كيفاش ان الدوله ما خصهاش تضربك وباغي خارجين حقوق الانسان لا السلطويه لا ما عرفت شنو كاع. بافوا راه شوي ديزولي. المهم بافوا كنهضر كان داكشي اللي كنفكر فيه كنقولو مي لا اله الا الله. مي بون troisième niveau c'est le niveau de la relation spécifique sociale spécifiquement sociale. وانت يا اخي انت كتجي معنا للقسم تاثرتي بمجموعه الاشخاص في القسم ولا مجموعه بيا انا ولا بالشخص نتاعك ولا بصاحبتك ولا بالحارس لاب، تاثرتي باشخاص اللي معك في المعهد. داكا تاثرتي باشخاص اللي معك في المعهد. اوكي التاثير نتاع الاشخاص نتاعك اللي في المعهد هما اصلا وانت ونحن مؤثرين بقوانين تاع الدوله. اوكي وانت اولا انت فما تخرج من عندي من القسم وداك التاثير اللي كتاثر به عندنا في القسم كتخرج من المعهد. داك التاثير اللي كتاثر انت به اللي فرضات الدوله تاعك كتكون المهني تبعك مؤسسه تبع الدوله كتخرج من تما كيما المعهد كتمشي كتولي مؤثر بالعائله نتاعك، العائله نتاعك اللي مؤثره بالقبيله نتاعك اللي مؤثره بالفخذ ولا بالعرق ولا جو سي با كوا سافي دي كوا تولي حنا هنا تاثير صغير تاثير يعني كتولي نتايا عن طريق انت كانسان كلك حيوان كلك مؤثر كتاثير. المهم انت هادي وصافي داكا اي بارفوا الغريب في الامر والغريب في الامر. واخر حاجه يا اخي c'est notre relation à des gens qu'on ne connaît pas et pour nous anonyme. لك كتأثر بأشخاص لا وجود لهم لا يوجدون في اش تقول لي استاذ لا راه فلان راه كاين راه فلان انت راه كاينه راه فلان انت راه كاينه اي راه كاينه وجوديا كاينه وجود ديال الانسان كاينه داكوغ لكن وجوديا مجموعه ديال الحوايج لا وجود ديال عندها. ودابا من المسلمين كنشوفوا مجموعه ديال الحركات اللي هي ما عرفت شنو واش سياسيه ولا ثقافيه ولا اجتماعيه ما تتخربق تقول لك مالي
حركة مالي. حركة مالي كتقول لك مالي أنا ما ناكلش فرندا، مالي أنايا ما نديرش هكا، مالي أنايا ما نديرش مال. صافي ديك مالي يعني أي حاجة نوتر ما يقول لك وي، أي حاجة نوتر قال لك وي. غادي ربما واحد النهار غتخرج تلقى الدولة واحد القانون غتقول لك أودي ممنوع الضرب الحيوان، انتردي تضرب شي انيمال. غادي يجيو يقول لك علاش مالي انا ما نضربش الحيوان. نو انا بدات هذوك اشخاص ليكزيستونس نتاعهم موجوديه نتاعهم لا يوجدون، داكا لا يوجدون. الوزن نتاعهم في لو موند في العالم لا يوجد. لو قلنا الكلام شاء اوكي. دابا اسمع دابا اسمع دابا ودابا الناس بحال هكا اللي كيهضروا عليهم والله العظيم ما كنهضر انا مع الدراري. لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوه الا بالله. لا شوف شنو جاب لك زيد لك أخي عرفتي ما كنا جايين هنايا دوز معاه ما عرفتش وانا هذا مع السيد البارح اسمه كذا هذا مع السيد البارح لا بس واحد السيد هذا خط التيشيرت قلت له راه كاين واحد السيد شنو كاين كمان السمراء هذه قلت له كي لاش تكون خير تجوج هذا بحال هكا ما تعرفش شنو هذا الشيء هنا قال لي شتي له قلت له راه خدام في السيانس ديالو شنو كاين قال لي واخا قال لي عطيني اسم قال لي نمشيو نحضروا الماكله والمسائل ونشوفوا لي التخصص.
Je suis désolé الشباب مي لا اله الا الله لا اله الا الله كاين واحد بعض الاشخاص لا حول ولا قوه الا بالله العظيم مي بون كيستغلوا هاد الظروف هذه ديال الناس الازمين ديال هاد الحاله اللي كاينه ديال هاد الوباء هذا و كيجي ماشي ما كيتقشروش ماشي ما لا اله الا الله لا اله الا الله ضيعنا 10 دقائق على والو اوكي الوغ بون سي بون جو بونس سي بون فينير لا سيونس من هنا باسكو كنا نحبسوا هنايا Donc, on va continuer, Shabab. Alors, la relation, les formes de relation sont influencées en permanence par 3 grands facteurs. La socialisation, l'influence sociale, les processus cognitifs. La socialisation, l'influence sociale, les processus cognitifs. C'est cet ensemble de processus qui sont en jeu dans la relation qui vont construire au niveau individuel ce que l'on appelle l'identité de l'individu. Donc les formes de relation sont influencées en permanence. On veut influencer. On est influencé en permanence. En permanence, on par quoi rendre comme ça. Non, ça. En permanence par 3 facteurs. Donc la socialisation, ok. Maintenant, l'influence sociale, les processus cognitifs. La socialisation, j'ai un social. Le fait que tu fais partie de la société, de la d'accord. L'influence sociale, les processus cognitifs, la cognition, donc la méthode, qu'on trouve la société. Alors, c'est cet ensemble de processus qui sont en jeu dans la relation qui vont construire au niveau individuel ce que l'on appelle l'identité de l'individu, son identité sociale, le sentiment que les gens d'eux-mêmes, l'image que j'ai de moi, au travers de ce que je vis et de la façon dont les autres vivent. Donc c'est l'ensemble des processus. D'accord, un système, d'accord, qui sont en jeu dans la relation d'influence, d'accord, qui vont construire au niveau d'individus, d'accord, qu'on appelle l'identité de l'individu liée à la socialisation, liée à l'houïa ديال الفرد فين بلاصه في المجتمع. الهويه ديال الفرد في المجتمع، ديك الهويه ديال الفرد في المجتمع كتعطينا ليدونتيتي سوسيال، ليدونتيتي اللي هي سوسيال، الهويه اجتماعيه. Le sentiment que les gens ont d'eux-mêmes, l'image que j'ai de moi au travers de ce que je vis et la façon dont les autres vivent. Donc داك لو سونتيمون اللي كنحس براسي انايا، داك لو سونتيمون اللي انايا je donne à moi، داك اللي كنجبدو انا من لو سونتيمون اللي كو لي زوتر كيعطيو لريوسهم. D'accord, c'est comme par exemple tu fais partie de la croix rouge, de l'Hilal Ahmar. D'accord, alors tu fais partie de la société. Donc ta vie
انت كتكون عندك ايدونتيتي نتاعك، هويه نتاعك كفرد، وداك الهويه نتاعك انت كفرد خليتيها من داك الهويه تاع داك الاشخاص. هاد الاشخاص نتاعي الاحمر سون دي بيرسون اللي هما بيان اورغانيزي، اللي هما كيردوا بال لا سونتي نتاعهم، مجموعه كيتبعوا مجموعه تاع لي راغل، كيشوفوا دي بيرسون اون سوفرونس اي سي كي فون ليدي. سا في دير كوا؟ دونك انت كتولي تو في بارتي داك لا سوسيتي عن طريق الهويه تاعك نتايا. داكور. Donc le sentiment que les gens ont d'eux-mêmes, l'image que j'ai de moi. Donc صورة اللي كنعطي أنا لراسي au travers de ce que je vis et la façon dont les autres y vivent. Donc الطريقة باش كنعيش أنايا، داكور، وباش كيعيشوا les autres. وأنايا بيسك أنايا نتبع داك البروسيسوس، داكور، اللي تبنى به لا اللي تأثرت به أنايا، اللي وليت أنا في داك المجتمع حتى أنا وليت كنعيش بحالكم. Alors l'influence sociale. L'influence sociale. Donc l'influence sociale est l'un des processus de la relation. Processus de la relation. La relation bin-men, la relation bin l'individu, مع la société, مع المجتمع. Donc l'influence sociale est l'un des processus de la relation. Il montre que le monde social dans lequel nous vivons en tant qu'êtres sociaux est caractérisé par l'existence à la base de pressions normatives auxquelles on se confronte quotidiennement. Donc l'influence sociale est un processus ou un système ديال الرelation كيربط من علاقة بين أنا والآخرون. شكون الآخرون؟ المجتمع. Il montre que le monde social dans lequel nous vivons en tant qu'être social. Donc كيبين لنا العالم اللي كنعيشوا فيه حنايا، لو موند سوسيال، العالم المجتمع فاش كنعيشوا حنايا، داكور، en tant qu'être social، ككائنات اجتماعيه est caractérisé par l'existence à la base de pression. باش انت تولي نتايا عندك في ذاك المجتمع، تولي كائن اجتماعي في المجتمع نتاعك، دونك tu vas في لا باز tu vas subir تخضع عند دي بريسيون نورماتيف، قوانين ضغوطات ديال القوانين auxquelles on se conforme quotidiennement à longueur de temps en prenant des choses les plus simples qui sont complètement intériorisées. Donc هاد البريسيون auxquelles se conforme اللي حنا كنخضعوا عليها يوميا، كنصدقوا عليها اول حاجه وكنخضعوا عليها يوميا، باسكو الخضوع نتاعنا ليها اليوميا هي عباره عن مصادقه ضمنيه عندنا يوميا، يعني حنا موافقين عليها à longueur temps. دائما اليوم غدا حتى كتولي شنو فينا، كتولي حنا عندنا تراديسيون، كتولي ريتويال، كتولي كوتوم، كتولي عادات وتقاليد، كتولي واحد الحاجه اللي هي عندنا عادات وتقاليد كنديروها يوما عن يوم بعد نهار بيان سور. Influence et conviction. Influence et conviction. D'accord. سبحان الله العظيم، باش نقول لكم قبيله كاين دي بيرسون الوجود ديال لا وجود لهم، سي لا ميم شوز. دابا داكشي اللي تفكر تخينا هذا. Mais alors influence et conviction. Convaincre est l'une des modalités essentielles de la communication. Convaincre est l'une des modalités essentielles de la communication. Mais يمكنش كنهضروا on ne peut pas faire communication sans convaincre. Alors pour que je vais communiquer, عندنا واحد البتي شي معناها. Pour que je vais communiquer automatiquement j'exprime, je m'exprime كنعبر، و j'exprime كنعبر، أنا أعبر عن نفسي، je m'exprime، و j'exprime هي أعبر عن شي حاجة أخرى، d'accord. J'exprime et j'informe وكنعلم، هي communiquer. Convaincre هي argumenter et manipuler. Et comment ça je vais vous convaincre؟ واش غنعلمك، غنقنعك عن طريق des arguments. عن طريق les arguments كيفاش je vais dire؟ je vais communiquer. Qu'est-ce que je vais communiquer؟ واش je vais communiquer من le vide؟ non، je vais communiquer من معلومات انا خديتهم. ديك المعلومات اللي خديتهم انايا غنعبر على وجهه النظر ديالي فيهم، اي اوتوماتيكمون جو في فو كومونيكي ان ميساج. الهدف نتايا انني بغيت نقنعك، بغيت نوصل لك ميساج، وهذا توصل لك الميساج هو اقناع، داكور، اللي هو عن طريق حجج. داك الحجج كتخلي اننا جو في فو مانيبيولي بيان سور هنايا.
J'espère bien que vous avez l'éclairceur ou la flèche de la souris. Très bien. D'accord. Donc, donc la partie a dit, il y a ce qu'on appelle, c'est bien sûr les techniques de communication qui influencer et convaincre. Les deux parties, une partie est très importante, d'accord. C'est la psychologie sociale. La psychologie sociale. Il y a aslan, la cognition sociale. Ce sont des éléments qui entrent la communication. D'accord. Donc voilà, زدنا واحد 20 minutes عن طريق داك لي بيتي بوز اللي كنا كنديرو عن طريق داكشي اللي تعطلنا فيه في اوديبيو ديال لا سيونس بطبيعه الحال سي بون ستوب ان شاء الله يلا اعانك السلام عليكم. Donc je vous remercie infiniment. Je vais arrêter l'enregistrement. Est-ce qu'il